بسم الله الرحمن الرحيم. يا حل المشكلات، يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض، يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض، يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض، يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض، يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض، يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار له، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد وأوعد فعفا، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا حل المشكلات، يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض، يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض، يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض، يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض، يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض، يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم
ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار له وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا حل المشكلات يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار له وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا حل المشكلات
يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار له وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا حل المشكلات يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار له وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك يا من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.